هسه راح نجي على واحدة من المعالجات الأساسية للنفط الخام اللي هو Desalting. نرسم مبين Desalting معنى إنه أني أحذف أو أنقي النفط من الأملاح. So when the crude oil enters the unit، لما تدخل اليونت الوحدة عندي it carries with it some brine، تحتوي على الأملاح in the form of very fine water droplets emulsified in the crude oil، يعني نقاط قطرات ماء مستحلبة داخل النفط. The salt content of the crude measured in pound per 1000 barrel can be as high as 2000. يعني وحدة السولت كونتنت لما أنا أقيسهن إذا داخل الكرود أويل راح نقيسها بالباوند per 1000 barrel. The salting of crude oil is an essential part of the refinery operation. واحدة من الشغلات جدا مهمة لعملية التصفية إنه أنا أصفي أكرر النفط من الأملاح. فلازم أني الأملاح أقلله حتى تصير بين 5.7 إلى 14.3 كيلوغرام لكل 1000 متر تكعيب، يعني من 2 إلى 5 pound per 1000 barrels. Poor desalting has the following effects. زين إذا أنا ما عملية إزاحة الأملاح ما سويت أو كانت ضعيفة إيش راح تؤدي؟ Salt deposit inside the tube of furnaces. عفوا salt deposit inside the tube of furnaces يعني داخل التيوبات مال الأفران. طبعا التيوب تشوفونها جدا رفيع. and on the tube bundles of heat exchanger. heat exchanger إذا تشوفون التيوبات مالتها، واعتقد او يمكن ماخذين او تاخذون ان شاء الله في المرحله الرابعه، تشوفون التيوبات مالتها رفيعه، فترسب هذه الاملاح داخل التيوب راح يسدهن، من يسدهن راح يحتاج عمليه معالجه، وبالتالي راح نصرف فلوس ويمكن يدهور الهيت اكسشينجر وتقلل الافشنسي ايضا reducing the heat transfer efficiency عمليه انتقال الحراره. الهيت اكسشينجر مبدا الهيت اكسشينجر هو حتى بالنسبه بين التبادل الحراري، يعني سائل ديمور بارد وسائل ديمور حار، فراح ينقل الحراره بين السائل الحار والسائل البارد، فاما يبرد لي الحار او يزيد حراره البارد. corrosion of overhead equipment راح يسبب لي تآكل معدات السطحيه. The salt carried with the products act as catalyst poisons in catalytic cracking unit. يعني بصورة مختصرة هذا راح يدمر لي التفاعل أو التحفيز أو المفاعل إلى آخره في عملية الكراكنج يونت، وحدة الكراكنج، وهذه راح ناخذها إن شاء الله، يعني دمره وكأنه فعاليته راح تنتهي. فالسولت هذه لها جوانب جدا سيئة. So the two most typical methods for crude oil desalting عندي طريقتين رئيسيتين chemical and electrostatic separation. Use hot water as the extraction agent. In chemical desalting يعني عندي طريقتين، استخدم الكيميكال الكيميائي والالكتروستاتيك سيبريشن او الطريقه الكهربائيه، انه افصل الاملاح عن الكرود اويل. In chemical desalting water and chemical surfactant demulsifier are added to the crude، يعني راح اضيف ووتر واضيف الكيميكال surfactant اللي هو المستحلب، اضيفه على مود النقل الخام heated so that salts and other impurities dissolved into the water، على مود الأملاح كل ما يعني ارفع درجة حرارة على مود الأملاح وكذلك الشوائب الأخرى، هذه راح تذوب داخل الماء أو راح تلتصق بالماء and then held in a tank where they settle out، ورسبها داخل يعني مثل الترسيب راح يصير ترسب في التانك when they settle out تستقر، وبعدين نجي نحذفها. فاحنا هدفنا ماذا؟ هدفنا الاملاح. Electrical desalting is the application of high voltage electrostatic charge، يعني شحن electrostatic charge بمعنى اني اصلت شحنات كهربائيه ذات فولتيه عاليه على مود شو يصير؟ to concentrate suspended water globules in the bottom of the settling tank. الwater globules هي القطرات المبعثرة داخل النفط. شو تسوي هذه؟ هذه تجمعهن وترسبهن في أسفل التانك، وأيضا نحذفه وتخلص من عنده. Surfactants
are added only when the crude has a large amount of suspended solids. إذا كان هنالك مواد صلبة هواي داخل النفط في هذه الحالة الله يستخدم disinfectant. Both methods of desalting are continuous. يعني دائما أنا أستخدم بصورة مستمرة كرود أويل هذا تستمر. فعملية المعالجة راح تصير عملية مستمرة continuous. A third and less common process involved filtering heated crude using diatomaceous earth. هذه طريقة تستخدم بصورة أقل. فعندي شوفوا هذه الجرافيتي سيتلر معنى أني من عوفة راح ينفصل عندي نتيجة اختلاف الكثافة، فالمي راح ينزل جوا والنفط راح يصعد فوق بصورة أوتوماتيكية. هذا عندي الإمالسيفاير، الهيتر على مود أزيد درجة حرارة، الواتر بروسيس، unrefined crude راح يجي هنا، ثم راح يطف هذا الموضوع الواتر بروسيس راح يجي هنا. فالموضوع راح يصير desalted crude. هذا desalted crude من فوق راح يطلعه، والواتر احنا مو قلنا الواتر راح يجي جوا، راح يستقر جوا لأنه كثافته حسب الكثافة راح يصير جوا النفط أكيد، فراح أحذف الواتر. هذا طبعا تشبه عملية السيبريشن، فصل الماء عن النفط عن الغاز اللي تاخذوه في المرحلة الرابعة إن شاء الله في موضوع تكرير النفط. الأول مرحلة للإنتاج راح تكون عندي أفصل النفط عن الغاز عن الماء عن طريق العازلات. فهذه نفس نمط العازلات، لكن تختلف عليها إنه أنا أضيف الإيمالسيفاير وكذلك أزيد درجة الحرارة. أما في العازلات ما لا أضيف الإيمالسيفاير ولا أزيد درجة الحرارة. أنا أضيف الإيمالسيفاير أزيد درجة الحرارة electrical power. هذه الطريقة مثلا الكهربائية إذا ما أضيف دي مالسيفاير، إما أضيف الدي مالسيفاير طريقة الكيميائية أو طريقة الكهربائية. حصلت شحنات كهربائية على مود أعزل القطرات الماء على مود تنزل جوا قطرات الماء، أو دي مالسيفاير هي راح تجمع لي قطرات الماء جوا. فهي نفس الطريقتين نفس المبدأ، يعني إنه إحنا نريد نحذف هذا الملح البراين السولت من الكرود اويل. اللي قلنا ليش راح نحذفه؟ احنا ذكرنا 3 أسباب رئيسية نحذفه. راح يسبب لي مشاكل بالانابيب وبالمعدات السطحية، سواء كان كوروجن، سواء كان يعني راح يسبب لي غلق في هذا الانابيب، او سواء كان راح يسبب لي فشل عملية الكاتاليتيك الكراكنج يونت. وحدة الكراكنج راح تفشل عندي إذا كان النفط الخام يحتوي على نسبة عالية من الأملاح. فالأملاح بصورة مختصرة لازم تكون بين ايش قد وش قد؟ لازم تكون بين 2 إلى 5 باوند per 1000 barrels، أو بين 5.7 إلى 14.3 كيلوغرام لكل 1000 متر تكعيب. لأن النفط الخام راح يجي مرات وجدا عالية، فلازم احنا ننزل لهذه المستويات. ففي كلا الحالتين سواء كان عندي الكيميكال أو سواء كان عندي الإلكتروستاتيك، أنا الفيد ستوك النفط اللي جاي لازم أني أزيد درجة حرارة عن طريق الهيتر لحد ما توصل درجة حرارة بين 150 إلى 350 فahrenheit. ليش؟ على مود أقلل الفيسكوستي وأقلل السيرفيس تنشن الشد السطحي، على مود شيء يصير for easy mixing and separation of the water. هذا راح يسهل عندي عملية فصل المي. Temperature is limited by the vapor pressure of the crude oil feedstock. In both methods, other chemical may be added. ممكن أنا في كلا الحالتين أضيف مواد كيميائية. Ammonia is often used to reduce corrosion. يضيفون أمونيا مرات على مود يقللون من التآكل. Caustic acid may be added to adjust the pH of the water wash. الماء الغسل اللي يغسلون به ممكن أني أجيب caustic acid أضيفه على مود يعدل pH. Wastewater and contaminants are discharged from the bottom of the settling tank. هنا wastewater contaminant قلنا المي المتبقي، المي اللي أنا صفيته، أو عفوا المي اللي بيه البراين، مو أنا صفيته، أنا صفيت كرود أويل، فالمي نزل وبيه البراين وبيه الكونتامينانتس الشوائب، هذا راح تنزل من جوا. From the bottom of the settling tank to the wastewater treatment facility. طبعا هذا الويست ووتر، هذا الووتر ممكن نعالجه ونضيفه من جديد البروسيس ووتر. The desalted crude is continuously drawn from the top of the settling. The desalted crude دائما من السطح راح احنا نستخرجه. Sent to the crude distillation fractionating tower.
راح ادزه وين؟ راح ادزه لبرج التقطير. يعني قبل ما ادز اني النفط لبرج التقطير لازم اني احذف الاملاح من النفط. هذا خليك بالك قبل ما ادز. اذكر من جديد، قبل ما ادز النفط الكرود اويل النفط الخام الى برج التقطير لازم اني احول او احصر مستوى الاملاح بين 2 الى 5 باوند بير 1000 بارل. هسه راح نجي على الفراكشنيشن اوف كرود اويل او الديستليشن، تقطير النفط الخام. عندي نوعين اساسيين، الاتموسفيريك ديستليشن والفاكيوم ديستليشن. كرود ديستليشن يونت دائما تسمع السي دي يو، هذا يقصد كرود ديستليشن يونت، وحده تقطير النفط الخام. CDU is at the front end of the refinery. يعني قصده بالفرونت الواجهه الاماميه للمصفى هو برج التقطير. Also known as topping unit أو atmospheric distillation unit. It receives high flow rates, hence its size and operating costs are the largest in the refinery. هذه راح تستقبل نسبة شحن عالية جدا. Receives high flow rates لين حجمها وكلفة تشغيلها تعتبر الأعلى في المصفى. إذا الكاباسيتي السعة مال كرود ديستليشن يونت واحد تقطير النفط الخام راح تكون بين range from 10,000 برل per stream day أو 1400 metric tons per day إلى 400,000 برل per stream day أو 65,000 أو عفوا 56,000 metric tons per day. The economics of refining favors large units. أكيد راح تكون مرغوبة أكثر، كل ما كان اليونت أكبر كل ما كان مرغوبة أكثر، لكن طبعا أنت تأخذ من الاعتبار التكاليف اللي راح أنت تصرفها على مود تحصل على هذا اليونت الكبير. A good size crude distillation unit can process about 200,000 برل per stream day. يعني ممكن تعطيك 200,000 برميل مصفى في اليوم. good size can process ممكن يعالج 200,000 برميل. These towers can be up to 150 feet يعني 50 متر العلو high and contain 2 to 40 fractionating trays. ألواح التقطير أو التكسير أو صواني التجزئة. الصواني اللي بيها كم صونية بيها 20 ل 40 fractionation trays spaced at regular intervals. المسافة بين هذني الصواني أو الألواح تكون متساوية regular interval، ما يخلوها بصورة عشوائية. Before entering the column distillation, desalted crude oil pass through a network of preheated exchanger. طبعا قبل ما يدخل الديستليشن أنا لازم دائما في المصافي عملية إنه أنا أزيد الحرارة وأقل الحرارة ما تكون بصورة مفاجئة. يعني هيت اكسشينجر الأول هيت اكسشينجر الثاني أزيد الحرارة بصورة تدريجية، أقل الحرارة بصورة تدريجية. Dissolved crude oil pass through a network of preheated exchangers in order to heat it initially. طبعا احنا الكرود اويل اللي حذفنا السولت بها راح تمر خلال مجموعه من الهيت اكسشينجر. عليش؟ على مود ازيد الحراره شويه يعني to heat it initially with hot material drawn from the bottom of the distillation tower. اللي يطلع من البوتم، شوف البوتم هذا اللي يطلع تكون حاره جدا، فالداخل والطالع البوتم برودكت هذا الطالع والداخل راح يلتقون. الداخل حرارته قليله، طالع حرارته عاليه، يلتقون سويا بالهيت اكسشينجر، فالداخل راح يزيد حرارته والطالع يريد اقلل حرارته، فيعني احصل على المخزن عصفورين بحجر، هم اقلل حراره الخارج هم يزيد حراره الداخل بالهيت اكسشينجر. With hot material drawn from the bottom of the distillation tower to raise its temperature up to 450 فahrenheit. نزيد الحرارة عن الحرارة 450 فahrenheit and then to a heating furnace which brings the temperature up to about 150 ثم الفرن لحد ما يصعد درجة عندي لحد 150 فahrenheit. This part of the process is essential. ليش هذه مهمة؟ Because the carbon will be deposited inside the pipes and equipment through which it flow when the oil get much hotter. لأن الكربون ايش راح يصير؟ راح يترسب inside pipes داخل البايبات، راح يترسب داخل المعدات.
لكن لما نزيد حرارة راح تجري get much hotter. It flows when the oil gets much hotter. لكن هذه تجري قلنا لما النفط راح يزيد درجة حرارة. The hot crude oil enters the column distillation and most of it vaporizes. هذا النفط اللي بيدخل الديستليشن معظمها راح يتبخر. Unvaporized heavy oil cuts and residue will drop to the bottom of the column. الثقيل النفط الثقيل اللي ما يتبخر راح ينزل جوا البوتوم where it drones off. Where it is drawn off. Inside the total distillation column there are so-called trays الصواني. مثلا هسه هذه صانع 1 2 3 4 وهكذا. الثقيل كنا راح ينزل وراح طلع هذا النفط الثقيل اللي ما تبخر. Through which flows هذا قلنا the hot crude enters the column. قلنا هذه هم ذكرنا there are the so-called trays which are working mainly in the separation of crude oil to light the required derivatives. These trays permit the vapor from bottom to pass from it and contact with the condensed liquid on the top of the trays. هذه تسمح هذا البخار مو راح يجي البخار فهذا تسمح للبخار تجري لعنة. هذا البخار راح يلتقي بمنه؟ يلتقي بالمتكثف المي عفوا السائل المتكثف الكرود اويل المتكثف اللي تبخر وجهناه وتكثف وسقط على الصواني. شوف تكثف وسقط على الصواني فيصير عملية التقاء بين المتبخر الصاعد وبين المتكثف النازل. So and contact with the condensed liquid on the top of the tray that provide excellent contact between vapor and liquid. راح هذا التري الصواني راح ينطيني عملية تماس ممتازة يعني عملية تماس جيدة جدا بين هذا المتكثف النازل وبين المتبخر الصاعد. Condensed liquid flows down through a pipe to the hotter tray below. شوف الكوندنس liquid راح ينزل منه راح ينزل لا ينزل جوا. To the hotter tray below where the higher temperature causes revaporization. ممكن شوف التري جوا راح يكون حرارته اعلى فهو ينزل همين راح يصير بيه راح يتبخر همين راح يتبخر. A given molecule evaporates and condenses many times before finally leaving the tower. ممكن جزيئة معينة تتبخر وتتكثف عدة مرات لحد ما تخرج من التور من البرج. Products are collected from the top, bottom and side of the column. البرودكت شوف هذه من التوب والبوتوم والسايد يعني المنتجات احنا نجمعها من الفوق ومن جوا ومن الجوانب ايضا. Side row products are taken from trays at which the temperature من الجوانب راح ناخذها من الصواني. Temperature corresponds to the cut point of a desired product. لما نوصل للمنتج اللي احنا نريده cut point المنتج اللي احنا نريده نوصل لها بياتري نوصل لها فنستخرج من عندها البرودكت. In modern towers في الأبراج الحديثة portion of each side throw stream is returned to the tower to control tray temperature. نسبة من كل جانب احنا مو نطلع البرودكت من كل تري من التري اللي احنا نريده فنسبة منها راح نعيدها داخل البرج. ليش؟ على مود احافظ على حرارة البرج وعلى مود شيء يصير عندي enhanced separation تحسين عملية الفصل. كذلك جزء من التوب برودكت أيضا. This reflex plays a major role in controlling temperature at the top of the tower. هذا راح يلعب دور كبير في المحافظة على حرارة الجزء العلوي من البرج. فالفراكشنيشن process عملية التجزئة depends on number of trays عدد الصواني a reflex ratio or quantity of steam added to the column. كل ما زيد هذني كل ما as increasing in tray numbers reflex ratio efficiency of separation process is increasing. كل ما تزداد عندي efficiency ما separation كفاءة العزل. فهذا عندك مثال أعطيك النمبر اوف تريس اللي يحتاجه على مود يحصل على مثلا overhead product to kerosene 10 kerosene to light gas oil يحتاج 8 صواني light gas oil to heavy gas oil 6 وهكذا. degree of process درجة العزل inside distillation column depends on تعتمد على عدة عوامل. هذه degree of difficulty of separation
و degree of separation. هذه إن شاء الله نكمل المحاضرة ونشرح ذني إن شاء الله في المحاضرة القادمة إن شاء الله، ومن الله التوفيق. شكرا.